حادث مأساوي كاد أن يودي بحياته، وندبة دائمة دمرت طفولته. هو نجم كرة القدم الفرنسي فرانك ريبيري الملقب بسكارفيس، اللاعب العالمي الذي كسرته الحياة وحطمت شخصيته. خذلته عائلته فعاش على وقع التنمر والعدوانية، إلى أن أنقذه شاب جزائري وأعاد إليه الأمل في الحياة، أمل قاده نحو حب فتاة جزائرية خطفت قلبه لحد عشق الجزائر وأرشدته إلى الإسلام. فرفض حمل المشروبات الكحولية في الصورة السنوية لفريق بايرن ميونخ. وخلال احتفالات الفريق بالتتويج ببطولة الدوري الألماني، دخل في شجار مع زميله اللاعب جيروم بواتينغ الذي أغرقه في حمام خمر بعدما حاصره رفقة بعض من زملائه بالفريق. كانت تلك الانطلاقة الفعلية لفرانك ريبيري في عالم كرة القدم، فحصد الجوائز والبطولات وتصدر المشهد الكروي، حتى جاءت اللحظة التي سرقه فيها نجم كرة القدم كريستيانو رونالدو. فمن هي الفتاة التي عشق لأجلها الجزائر ودخل الإسلام؟ وكيف تعرض ريبيري للسرقة من رونالدو؟ لكن قبل ذلك ندعوك إلى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل ما هو جديد. عودة الأمل. بدأ كل شيء عندما تخلى عنه والداه وهو في سن العامين ووضعاه في دير للراهبات، حيث تعرض لحادث سير خطير كاد أن ينهي حياته. ورغم أن الأطباء استطاعوا إنقاذه بأعجوبة، إلا أنه دفع ثمن ذلك غاليا، بما أن الإصابة تركت في وجهه ندوبا دائمة شوهته وجعلته محل سخرية وتنمر من قبل زملائه في الدراسة الذين لقبوه بالوحش. لتستمر قسوة الحياة عليه في مشواره الرياضي، حيث تواصلت حملات التنمر حينما كان في سن السادسة، عندما بدأ ممارسة كرة القدم ضمن نادي بولون للناشئين. انتقل فيما بعد إلى المركز التكويني لنادي ليل عام 1995، لكن بسبب ضعف نتائجه الدراسية وسوء السلوك طرد ريبيري من النادي سنة 1999. ويمكن القول أن ذلك كان متوقعا، بما أن فترته تلك كانت الأكثر صعوبة في حياته، خاصة وأنه كان ببداية مراهقته ولم يكن له سند عائلي أثناء عيشه في المدرسة الداخلية. ومع تعرضه للمضايقة والتنمر القاسي على مدار الساعة، ازدادت حالته النفسية سوءا مما جعله عدوانيا، وهو ما أثر أيضا على دراسته بشكل سلبي. فما كان منه في آخر المطاف إلا أن يعود لمسقط رأسه بولون سورمير في سن 16، حيث قاده القدر للتعرف على مالك الفتى الجزائري الذي سيغدو صديقه المقرب، والذي كان سببا في أن يتعرف ريبيري على دين الإسلام. فمن خلال علاقتهما شارك ريبيري عائلة مالك المناسبات الدينية كشهر رمضان وعيد الفطر. ونظرا لتكرر زيارته للعائلة، تعرف ريبيري أيضا على شقيقة صديقه وهيبة وأعجب بها، لكنه في نفس الوقت كان لا يزال يفكر بشكل خاص في احتراف كرة القدم وتغيير منحى حياته. وبالفعل استطاع العودة إلى ناديه السابق بولون ليقضي معهم 3 سنوات، قبل أن ينتقل بين أندية أخرى صغيرة كنادي أرليس ونادي بريست، حتى وصل لنادي ميتس، المكان الذي لفت فيه نظر نادي غالاتاساراي التركي في النصف الأول من موسم 2004-2005. رونالدو السارق. بعد أن تألق ريبيري بشكل لافت في النادي التركي، تعاقد معه مباشرة النادي الفرنسي مارسيليا في صيف 2005، فكانت تلك الصفقة بمثابة طريقه نحو النجومية والاحتراف بشكل عالمي، خاصة لما تفجرت موهبته التي مكنته من أن يضمن لنفسه مكانا في منتخب فرنسا الأول للمشاركة في كأس العالم 2006، المونديال الذي تألق فيه وزامل الأسطورة زين الدين زيدان. لكن ورغم بلوغه النهائي وترشيحه للفوز، خسر المنتخب الفرنسي المباراة أمام منتخب إيطاليا،
وإثر ذلك صار ريبيري مطمعا وهدفا للأندية الأوروبية الكبرى، إلا أن الفائز به كان النادي الألماني بايرن ميونخ، بعدما دفع لأجله مبلغ 30 مليون يورو في عام 2007. وكان من المؤكد أن تألقه مع مارسيليا لم يكن مجرد مصادفة، فمنذ ذلك الوقت أصبح ريبيري أسطورة العملاق البافاري، حيث إنه لعب مع فريق البايرن 12 موسما كاملا، حقق خلالها 24 لقبا، منها المحلي ومنها الدولي، وأبرزها لقب دوري أبطال أوروبا سنة 2013 والسوبر الأوروبي وكأس العالم للأندية في العام نفسه، هذا فيما يخص الجوائز الجماعية. لكنه على المستوى الفردي فاز بجائزة أفضل لاعب في أوروبا موسم 2012-2013، كما وساهم خلال جميع مواسمه في ألمانيا بتسجيل ما لا يقل عن 113 هدفا. والأبرز من كل هذا كان عودة ريبيري للحديث عن طفولته الصعبة، إذ أشار فيها على أن سخرية الناس منه ووصفه بالقبيح أينما حل فقط بسبب ندوب وجهه، كما وأكد أنه بدلا من الاستسلام للتنمر واليأس قرر أن يصب تركيزه فقط على كرة القدم، حيث قال: راكمت كل هذا الغضب وفجرته في المباريات. وعن رفضه القيام بأي عملية تجميل لوجهه دافع عن قراره قائلا: من دون هذا الندب سأكون رجلا عاديا، الآن لدي شخصية قوية وإرادة صلبة، فخور بكل شيء واجهته وتخطيته، لم يكن الأمر سهلا، اليوم أحب وجهي وحياتي. تبقى هذه بعضا من تصريحات لاعب تمرد على واقعه وطفولته القاسية حتى بات أحد أفضل اللاعبين في العالم. لكن ما لخص كل شيء عن فرانك ريبيري كان التصريح الذي جاء على لسان مدربه السابق بيب غوارديولا، الذي أكد فيه على أن ريبيري مقاتل حقيقي ذو شغف عظيم وقلب كبير. لكن في وقت سابق من هذا العام عاد ريبيري بتصريح ناري يؤكد فيه أنه لم ينسى المظلمة التي تعرض لها في عز تألقه عام 2013، حينما حل ريبيري في المركز الثالث خلف رونالدو وميسي في جائزة الكرة الذهبية، التي ذهبت في آخر المطاف لصالح اللاعب كريستيانو رونالدو. فعن تلك النتيجة التي لم تكن عادلة بالنسبة له، أكد ريبيري أنه قدم موسما رائعا يستحق لأجله الفوز بالجائزة، كما وعبر عن شكه في أن النتيجة جاءت بقرار سياسي بسبب تمديد وقت التصويت وحدوث شيء مريب خلال اختيار الفائز. عاشق الإسلام والجزائر. لم يلحظ أحد إسلام اللاعب فرانك ريبيري قبل صيف 2005 عندما كان يلعب في صفوف فريق مارسيليا، حيث إنه كان يرفع يديه لقراءة الفاتحة قبل بداية كل مباراة. وعن قصة دخوله للإسلام قال ريبيري: رغبت بالزواج من وهبة وتمسكت بذلك وعملت كل ما في وسعي من أجل الظفر بمن أحبها قلبي، مؤكدا على أنه أشهر إسلامه حتى يستطيع الزواج بها بعد أن وافقت على الارتباط به، كما ولم يتردد في التأكيد على أن قراره جاء بعدما أيقن أن الإسلام هو دين الفطرة والدين الحق. ونتيجة لما سبق تكللت قصة حبهما بالزواج في شتاء 2004 وإنجاب 3 بنات وولدين. وبسبب إسلامه غير فرانك ريبيري اسمه بشكل غير رسمي إلى بلال، الاسم الذي حير الإعلام لفترة قبل أن يشرح لهم أن الاسم الجديد جاء باقتراح من جدة زوجته التي صعب عليها نطق اسمه الحقيقي، مما جعلها تلقبه ببلال تيمنا بالصحابي الجليل بلال بن رباح. أما بخصوص حبه للبلاد الجزائرية فقد أقر أن الأمر جاء بالأساس بعدما زارها رفقة زوجته لحضور زواج أحد الأقارب، حيث صرح أن حفلا كبيرا أقيم على شرفه بحضور نجوم كروية من الغرب الجزائري أمثال الأخضر بلومي، إذ إنه لم يخفي إعجابه بحرارة الترحيب والحفاوة الشعبية التي حظي بها على مدار أسبوع كامل. فقد قال: لن أنسى أبدا الأوقات التي قضيتها في الجزائر، حيث شعرت وكأنني في منزلي وبين أهلي. لكن في النهاية تبقى هذه مقتطفات من مسيرة تاريخية
للاعب لا يزال للآن يزاول مهنته كلاعب كرة قدم في صفوف فريق ساليرنيتانا القابع في الدرجة الأولى للدوري الإيطالي. فما رأيك بمسيرته الحافلة؟ وهل تصدق اتهاماته لرونالدو؟